يا الفاتح اللي عفي لينا، انا دي فتحت العزا وما خليت زول ومسكت راسي، وانا يومين انما هسه عندهم انا ليلة راقد بسبب الكلام ده. انا من يوم السبت يا الفاتح احفي لي يا الفاتح. انا الناس ما نزلوا جابوا لي المنشور وكلموني وقالوا ضبحوكم انتوا في البيت، قالوا عشان ما تمرقوا سرا هنا كنت قالوا مارقين، قالوا بتضبحوا الناس عشان ما يمرقوا سرا، البيجين منو سلاحهم منو حاجة. الناس ده اكدوا الكلام، قال ساقوكم من البيت، قال جو دخلكم في البيت لقوكم لقوا معاك تجانيه وسالكم، قال قلت لهم ان احنا طباخين، قال طباخين تسوقون بيع عفشهم، ساقوكم قال ودوكم قعدوكم شهرين تاخدوا ماسك تقاوا ماشيين، قلت لنا ادونا قروش عشان نرحل العفش، والتجاني ده امه عيانه، قال لكم دارين قروش، قال طوالي مسكوكم ضبحوكم ويا عليا، ومطلعين الليستة المنشور زي ده جابوا فيه اسمك انت وجابوا صورة اوتا، قال اوتا ده قبضوه شنو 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 بعرفه، ويا ولد تمس كلام. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل في الزول الكتب، وحسبي الله في نعم الوكيل الدار لكم قصار العمر، وحسبي الله ونعم الوكيل في الهجمكم يا هجم الموت ويا هجم الدعامه ديل. اعوذ بالله من الناس دي ليه بتسوي كده؟ والله بكوا على التجانة دي نسبك الناس دي عملت جنس عمايل وعليك انت. لكن الحمد لله، الحمد لله الفاتح، الحمد لله، الحمد لله انك سليم ومعافى، والحمد لله يا اخوي طمني عليك وعلى اهلك. الحمد لله يا منتصر اخوي، والله كويسين كلنا بخير، والله اللي فاقدينكم انتوا اخواننا وحباننا ديل. انا ذاتي في اليومين ديل ان شاء الله احتمال في الاسبوع ده اكون معاكم بغادي جاي القاهرة. وعارف يا منتصر قال لك الكلام ده مرة ايهاب والجليله، يتخيل عليك الله يا منتصر يا الخضر يعمل عملية زي دي. قالوا الكلام ده قالوا هو كلموني توسلوا وكيو، قالوا لي تعرف يا الفاتح الكلام ده اللي عمله منو؟ قلت لهم اللي عمله، قال لي عمله ايهاب. قلت لهم ما مشكلة، ايهاب خلته للملح والملح الاقوى من السلاح، يخلص في سماعاته ودماعاته اكثر من فوقه يبقى فوقه. لو اصلا هو دار لي الموت ما لي يوم بيقتلني سويت له شنو؟ ووقت اموت ما يموت الموت ولا شماته ولا دعاء، وما في زول بيموت من غير يومه. لكن هو متضايق مني في شنو؟ العفن الوسخان الباطل. لكن كانت الدنيا لاقتني بيه وانا بعرف بنجمه الخايب العايب. والله زعلان منه يجيني الزعل، انا ما كنت خدت الكلام ده، اخر زول انا كنت اتوقع انه يعمل عملية زي دي، لكن قالوا ده ايهاب اللي قال الكلام ده. دقدق لنا سكي وقال لهم هي ما سمعتوا؟ توحه قال ضبحوها في الهنا، هي الزول اللي وراني زول متاكد. شفت طوال شيل الكلام يا ايهاب، قال لك يلا جيبوه في الهنا. انت ليه بتستعجل؟ انا مع اخوك ما اكلت معاك الملح والملح، ليه تتصرف معي تصرفات زي دي؟ لكن ما مشكلة، انا كان الدنيا دي انا حي فيها بلاقيه بشوفه بقول له انا كان مت بخلي لك شنو وكان قعدت بديك شنو. لكن الموت الكايسري ده ان شاء الله يلقى في رقبته في روحه دي سمين زي الاسد الخايب الباطل العفن بتاع الشفع القديانه البرامه.